السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عماد، فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا نخدموا ال partie الثالثة من ال série تاع les fonctions. كنا وقفنا في ال exercice 5، هو باش غنبداو في هذا الفيديو هذا. فالمهم في هذا ال exercice عطاك واحد la fonction، ها هي، قال لك soit f de x la fonction définie par x cube plus x carré plus x. هذه هي la fonction باش تخدم في هذا التمرين هذا. المهم السؤال الاول قال لك montrer que quel que soit x y appartient R plus étoile carré، x carré plus y carré plus 1 plus x plus y plus x y supérieur strictement à 0. فهنايا تقريبا عطاك x y des réels وقال لك montrer هادي، وتقريبا كتبان لك بحال دوك التمارين تاع ال logique اش دخلها في les fonctions، ولكن راه السر كاين في السؤال الثاني، هو فاش غتحتاج هادشي اللي غت montrer هنايا. فالمهم هنايا x y des réels، ما كايناش plus étoile. المهم عطاك x y des réels في R كاملة وقال لك montrer هادي، يعني ما عندك حتى شي donnée عليهم. فهنا directement اش غتستعمل؟ غتستعمل l'identité remarquable، حيت هي بوحدها. يعني خاصك تلقى شي حاجة فيها ال carré، حيت ديك الحاجة اللي فيها ال carré دائما كتكون supérieure égal à zéro، وهو قال لك strictement، يعني من بعد نشوفوا كيفاش نديرو ليها. فالمهم خاصنا نقلبوا على identité remarquable في هذا الشيء كامل. تقريبا كتلاحظ هنا كاين carré و y carré و تا واحد راه carré، يمكن لينا نزيدو carré ما يتبدلش. وهنايا عندك يعني plus x plus y plus x y. هنا كتلاحظ بحال الا ديك ال identité ال remarquable اللي فيها ثلاثه، اللي هي a plus b plus c carré، اش كتساوي هذه؟ هي a carré plus b carré plus c carré plus 2 a b plus b c plus a c. فتقريبا هذه راه هذه اللي هنا كتشبه لهذيك. فخاصنا نوصلوا هذيك ال identité remarquable باش من بعد نجمعوهم فيهم يعني. فدابا عندك x carré plus y carré plus 1 carré plus x plus y plus x y. هنايا راه a b هي x يعني في y، ها هي x y، b c y في واحد هي نيت y، ها هي، وعندك عاوتاني a في c x في واحد هي نيت x، يعني كاملهم كاينين. ولكن اش خاصنا؟ خاصنا هاد الجوج هادي يا اما نزيدوها هنايا ونقصو عاوتاني، يعني نزيدو x و y و x y ونقصوهم عاوتاني، او اللي كاين واحد ال méthode اخرى اللي هي هنايا a تكون par exemple واحد من هادو يكون sur deux او لا جوج يكون sur deux او لا شي حاجه، ديك الساعة هنايا a في b غتكون sur deux، يعني جوج غتمشي في a b، a b ما تبقاش فيها جوج. وعاوتاني تكون عندك b c، يعني هذا في هذا غيكون حتى هو sur deux، يعني تا سميتو b c غتمشي فيها، وغتكون a c ما غتكونش فيها deux، يعني تا واحد من a و c خاص تكون فيه deux باش تمشي هنا. يعني par exemple نحطو c على deux. هنا كنعطيك دوك القوالب اللي كتستعملهم في les identités، فتبع معايا مزيان. هنا خاصك غير تجبد identité ما فيها حتى حاجة صعيبه، ولكن خاصك تكون كتركز مزيان هنايا باش تعرف كيفاش تحول هذه لهنا تردها identité remarquable. فدابا هنايا اش خاصنا نديرو؟ A خاصها تبقى كما هي. هنا عندنا x هو a، عندك y هو b، وعندك c هو واحد. فالمهم a تبقى هي هي، يعني نقولوا x، وبالنسبة ل b غنقولوا على جوج، يعني plus y sur deux plus هذا نقولوا تا هو على جوج، وعاد نديرو ليها ال carré ديك الساعة. فالمهم هذه اللي هنا دابا الا خدمتي بالقاعدة تاعها تلقاها كتساوي هادشي. وبالنسبة لدوك القواعد تاع les identités remarquables اللي باقي ما متمكن منهم، غتلقاو يعني في صندوق الوصف واحد الفيديو فيه دوك القواعد تاع les identités كاملهم مشروحين بشكل مبسط وسهل. فالمهم دابا هذه راه عندك جوج facteur تاع هادشي، يعني هنا يمكن لينا نديرو développement، غتمشي جوج مع جوج في المقام وعاوتاني مع جوج في المقام، وهذا في على 4 غتولي sur 2. فدابا هذه اش كتساوي؟ هي هذه يعني هادشي اللي هنا plus هادشي اللي هنا. فدابا هذه نقارنوها مع هذه، كما كتشوفوا x y كاينه، x كاينه، y عندنا y sur 2، يعني باقي خاصنا واحد y sur 2، x carré كاينه، واحد كاينه واحد على 4، يعني باقي خاصنا 3 على 4، وعندك عاوتاني y carré كاينه y carré sur 4، يعني خاصنا 3 y carré sur 4. فها هي دابا عندنا هذه اللي هنايا اللي خاصنا montrer يو انها strictement positive، هي نيت هادشي اللي هنا الا زدنا ليه هادو اللي هنايا. دابا هادو الا زدنا ليهم هاد الثلاثة هادو راه غيعطيونا هادي. وبالنسبة لهادو راه هما نيت ال identité remarquable، يعني هادي اللي هنا اش كتساوي؟ ها هي راه كتساوي هاد ال identité remarquable الا زدنا ليها 3 y carré sur 4 plus 3 sur 4 plus y sur 2. يعني دابا. خاصنا montrer انه هادي strictement positive. يكفي اننا ن montrer هادي strictement positive، داكشي اللي غنديرو دابا. فالمهم عندنا اصلا هنايا carré، يعني هادي positive، ماشي strictement ولكن هي positive. المهم هادي تهنينا منها. نشوفوا هادشي اللي هنا، عندك 3 sur 4، 3 sur 4 و y sur 2. المهم نحاولوا نعملوا 3 sur 4، نشوفوا اش تعطينا. هادي كتساوي x plus y sur 2 plus 1 sur 2 carré. او لا بلاصة ما نعملو ب 3 sur 4، يمكن لينا تنشوفوا هنايا شي identité remarquable نحاولوا نقلبوا عليها. فالمهم هنا كاينه identité remarquable اللي هي y يعني sur 2 plus 1 sur 2 tout carré، ولكن خاصنا نزيدو شي حاجة ونقصو شي حاجة باش تبان لينا. فالمهم باش نحصلوا على هذه اصلا هي y carré sur 4 plus y sur 2 plus 1 sur 4. فالمهم هنايا الا خدينا y carré sur 4، اش يبقى لينا؟ اتبقى لك y، يعني ناخذوها بعدا y carré sur 4 وناخذ plus y sur 2 و plus 1 sur 4. فالمهم دابا خدينا هادو، اش بقى لينا؟ بقات لينا y carré sur 2 اللي هي 2 y carré sur 4، وتبقى لك عاوتاني خدينا 1 sur 4، يعني تبقى لنا 1 demi. فالمهم دابا هادي راه identité remarquable، يمكن لينا نعوضوها ب la valeur تاعها اللي هي هادي. فالمهم هادي نمسحوها، واش غتساوي دابا؟ كتساوي y sur 2 plus 1 sur 2 tout carré. فالمهم دابا اش كتلاحظ؟ انه هذا toujours strictement positif، يعني supérieur strictement à zéro. حيت علاش؟ هذا اللي هنا supérieur égal à zéro وهذا اللي هنا supérieur égal à zéro، وكما كتشوف هذا supérieur égal à zéro وهذا supérieur strictement à zéro، يعني la somme تاعهم تبقى supérieur strictement à zéro. فاش غنقولوا supérieur strictement à zéro؟ يعني هذه هي نيت هذه. alors نقولوا في الاخر، alors ال proposition تاعنا اللي قال لك montrer ان supérieur strictement à zéro، montr يناها، حيت هذه اللي هنا راه هي نيت هذه ال proposition، يعني حاولنا نجبدو من هذه les identités remarquables وخرجت لينا في الاخر بهذا الشكل هذا. هنا كاع يمكن لينا نعملو ب 1 sur 2 باش تبان لكم واضحة وضوح الشمس. عندك 1 sur 2 عامل ل y carré plus 1 بهذا الشكل هذا. فبالنسبه ل y carré يعني غتكون supérieur égal à 0 plus 1 supérieur ou égal à 1، في 1 sur 2 supérieur égal à 1 sur 2. الا كانت شي حاجة supérieur ou égal à 1 sur 2، يعني كي غتكون supérieur strictement à 0، داكشي اللي درنا هنايا. فالمهم بهذا الشكل هذا نكونوا montr يناها وال proposition تاعنا vraie. فمزيان، دابا هذا هو السؤال الاول اللي كيعتمد عليه التمرين كامل، وبهذا السؤال هذا نقدروا نجاوبوا على باقي الاسئله. السؤال الثاني قال لك étudier la monotonie ديال f، يعني كرواسمون، واش décroissant ولا كرواسون. فبالنسبه لل monotonie عندنا T f اش كيساوي؟ يعني ال taux de variation هو f de x moins f de y sur x moins y. ف f de x و f de y نحاولوا نعوضوهم بالقيم تاعهم، يعني كتساوي x la puissance 3، كاينه في الجهة الاخرى يعني moins y la puissance 3، وعاوتاني plus x carré moins y carré و plus x moins y. فالمهم هادو اللي هنا عوضناهم بالقيم تاعهم، وعندك عاوتاني sur x moins y. فالمهم هنايا x la puissance 3 moins y la puissance 3 هي x moins y، l'identité remarquable السادسه، عامل x carré plus x y plus y carré. وبالنسبة ل x carré moins y carré هذه معروفه، اللي هي x moins y عامل x plus y، وعاد عندك في الاخر plus x moins y و tout sur شنو؟ sur x moins y. فدابا هاد x moins y غا تختزل بهذا الشكل هذا، تختزل فيهم كاملهم، وغتبقى لنا يعني ال taux de variation اش كيساوي؟ كيساوي x plus y plus x carré plus x y plus y carré، وعندنا plus 1 يعني تاع هذه اللي هنايا ما نساوهاش. فدابا بالنسبة ل taux يعني de variation كنحسبوه وكنشوفوا يعني ال signe تاعو، الا كان positif croissant، négatif décroissant، والا كان égal zéro nul، ماشي nul زعما constante. فالمهم taux de variation هو هذا. دابا هذا خاصنا نشوفوا ال signe تاعو. واش كتلاحظ هنايا؟ هذا راه هو هذا اللي كنا montr ينا في السؤال الاول، يعني داكشي علاش عطانا السؤال الاول. فبالنسبه لهذا غنقولوا toujours strictement positif، يعني d'après ال question 1. الا كان taux ديال variation في R كاملة strictement positif، حيت هنا كاينه quel que soit x y appartient R، فاش غنقولوا؟ ce qui implique que f est، الا كان strictement positif يعني f strictement croissante. كرواسونت فاشنو؟ كرواسونت في R كامله، dans R، حيت عندك هنايا x y appartient ل R. فالمهم بهذا الشكل هذا نكونوا جاوبنا على السؤال الاول والثاني. الا جاوبتي على الاول راه ضمنتي l'exercice كاملو. ودابا نمشيو لل question 3. فال question 3 قال لك h de x واحد la fonction جديدة كتساوي x plus racine de x plus 1 sur x racine x. قال لك في a vérifier que h de x هي f ديال 1 sur racine x. فالمهم حنايا اش غنديرو؟ نحسبوا هذه ونشوفوا اش هي نيت h de x. فاش غنقولوا؟ on a يعني f de 1 sur racine de x اش كتساوي هذه؟ بلاصة هنايا x نعوضو ب 1 sur racine x، يعني 1 sur racine x، racine ماشي 3، المهم x cube بهذا الشكل هذا، وعندك هنايا plus x carré، يعني plus 1 sur racine x carré plus 1 sur racine x، بلاص x كنعوضو ب 1 sur racine x. المهم هاد racine x la puissance 3 هو نيت x racine x، هذا نيت ال carré كتمشي مع ال racine هو x، وهنا يبقى racine x. فدابا هنا اش غنديرو؟ غنوحدو المقام اللي هو x racine x. فاش غتساوي لنا؟ غتساوي لك x plus racine x plus 1 sur x racine x بهذا الشكل هذا. وبالنسبة لهذه راه هي نيت h de x اللي كتساوي h de x. فاش غنقولوا هنايا؟ بدينا من هذه لقينا هذه، يعني غنقولوا vérifier بهذا الشكل هذا، vérifier. وهنا دائما x appartient لشنو؟ x appartient ل R plus étoile، يعني هنا toujours راه x appartient ل R plus étoile. تقول لي علاش؟ حيت عندنا x في ال racine وعندنا x يعني في المقام، داك ال racine كاين في المقام. وبالنسبة ل R plus étoile هو نيت ال domaine de définition ديال h كما كتشوفوا، x خاصها تكون positif وخاصها تكون différent à zéro. فالمهم نمشيو دابا ل b، قال لك déduire la monotonie de h dans R plus étoile. فمزيان، اش غنقولوا؟ اول حاجة on a f، يعني ها هي هذه اللي لقينا هنايا، f de 1 sur racine x اش كتساوي؟ كتساوي h de x. واش عندنا عاوتاني؟ et domaine définition ديال h كيساوي R يعني plus étoile، وراه inclus في ال domaine définition ديال f، حيت ال domaine définition ديال f هو R كاملة كما كتشوفوا، حيت polynôme. واللي باقي ما كيعرفش هي polynôme، راه polynôme هي اللي ما فيها الكسر وما فيها ال racine، كنسميوها ديك الساعة polynôme. فالمهم دابا عندك domaine définition ديال h inclus في D f، يعني في ال domaine définition ديال f، و f ديال 1 sur racine x كتساوي h de x. يعني اش غنقولوا هنايا؟ Dans اشنو؟ Dans R plus étoile. هنا يمكن لينا دابا نحيدو ديك x، نكتبو directe les fonctions، غتكون عندنا h يعني كتساوي 1 sur racine de f، la fonction f، ولكن هادشي في R plus étoile اللي هو يعني داك domaine définition اللي كيتشاركوه بجوج. فالمهم dans R plus étoile h كتساوي 1 sur racine f. واش كنعرفو؟ On sait f كي دايرة est strictement croissante، يعني في R croissante dans R كاملها، يعني كرواسون في R étoile plus، R plus étoile. فالا كانت f strictement croissante في R plus étoile، يعني 1 sur f كي غتكون يعني strictement décroissante، حيت l'inverse كيتبدل ال croissement dans R plus étoile. و يعني لزنا ال racine تاع 1 sur f راه تبقى هي هي، حيت ال racine ما كيبدلش ال croissement، يعني racine تاع 1 sur f strictement croissante، وهذه ال racine تاع 1 sur f راه هي racine واحد على racine f، و racine واحد هي نيت واحد، يعني واحد على racine f بهذا الشكل هذا. فواحد على racine f strictement décroissante في R plus étoile دائما هنايا. وبالنسبة لهذه راه هي نيت h strictement décroissante dans يعني ال domaine définition تاعها اللي هو R plus étoile. فالمهم واش قال لك؟ Déduire ال monotonie ديال h، وها هي ال monotonie ديال h. قال لك déduire، يعني غنستعملوا la fonction f. فتقريبا هكا نكونوا سالينا l'exercice 5 وغيبقى لينا l'exercice 6. ولكن بالنسبة ل l'exercice 6 كنت خدمته في واحد ال contrôle، اللي بغا تلقاوه في صندوق الوصف، شرحت فيه داك l'exercice بواحد الشكل اللي ساهل بزاف، وداك l'exercice صراحة فيه بزاف تاع المعلومات زوينين بزاف. فاللي بغى داك ال contrôle تلقاوه في صندوق الوصف. حدا ديك البلاصة فين تشارجيو هاد ال série هادي، كاين تما الفيديو تاع داك ال contrôle، وكاين عاوتاني الفيديو تاع les identités remarquables اللي قلت لكم مشروحين مزيان. فالمهم كنكونوا سالينا هاد ال série هادي، خدمنا ال partie 1 و2 و3، يعني كاع les parties خدمنا فيها بزاف تاع النماذج تاع les exercices. فإلا عجبتكم ما تبخلوش علينا ب like واشتركوا في القناه، وخليكم في امان الله. كان معكم عماد والسلام عليكم.